should take it slow. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. جبت لكم مقطع اسطوري عن Brawl Stars. مثل ما شفتوا بفيديو سابق شحنت ال Brawl Pass بحسابي هاد، وقلت لكم في حلقة تانية لحتى نفتح باقة التعبيرات، حتى المقطع ما يكون قصير. رح نفتح هاي الباكجات ورح نفتح باقة التعبيرات. خلونا نفتح باقة التعبيرات اول لانه هاي هي عنوان الفيديو. Let's go. شوف بارلي، بيني، جيسي، لا بأس فيهم. وبعدين بنبلش بفتح الباكجات. طبعا يا شباب صار عنا هون 35 جائزة، عنا mega واحد هون فتح معي بالغلط، صندوقين فتحوا معي بالغلط، mega 2 3، في عنا 3 ميجاوات بنخبيهم للأخير. ويلا let's go. طبعا يا شباب أنا ضمنان إنه ما يطلع لي شي بهالحساب لأنه صار طلع لي 100 شي جديد. أوه ما توقعت، يعني 36 ذهب، ما توقعت يطلع لي شي. نشوف بقى حسابي ايمتى نوصل الرئيسي، ايمتى نوصل للتاير 2 44 عفوا. لحتى شي غريب طلعنا ذهب كتير هون صح؟ لحتى اعملكم تفتيح باكجات. هدول الخمسينات وكذا رح نعيفهم للو حتى نعطيه نقاط قوة، بس نفتح هول لو. فتحنا 100 ذهب، ضل معنا 19 جائزة. ناخد 10 جواهر. يعني نتأمل من هيك شركة انه يطلع لنا شي جديد. اوه لا، هذا شي نادر ليصير، 86 ذهب طلع لي، شي غريب صح يا شباب؟ يعني هلا صار حصلنا جهازين شيئين جداد. نفتح هاد 50 مستحيل، بس صايرة الميزانية عم تنكسر. 45 ممكن شي، ممكن لا، ما بعرف. نسبة الحظ صايرة كتير كتير قليلة. نفتح ممكن لا، توقعت. اوه شي جديد، جايل ما توقعت يطلع لي، بس بما انه صار ندرته استثنائي فبيطلع. نلقط لقطة شاشة. تمام، طلع لنا صار 3 اشياء جداد وصار عنا هون 27 بطل. هلا بقى الميجا mega اول 6 star power جيسي للمرة الثانية. ما بدنا 50، نفتح ال mega اللي تحت 5. ال mega الأول يا عمي 5، لا يوجد شيء. انتهت الباكجات. الباكجات فتحتها كلها بسرعة وفتحنا جايل. صار عندي هون 27 بطل، بس اخد لو بصير عندي 28 بطل، بصير حساب اسطوري. فبما انه فتحنا جايل خلونا نهجم فيه game بالكرة. Let's go. بندخل ال game ويلا ندمرن. ندمر هون شيلي، لا تضربينا مشان ما نعصب عليكي. تشو جول. خلونا هيك نهجم بعض جيومة فيه. هذا الحساب صار لازم يصل لل10,000، حظه صار اسطوري. من فترة هون طلع لي فيه، نسيت والله ايش طلع لي، بس طلع لي فيه شي جديد. هلا بنطلع. يلا هلا خلونا نهتم بال game. خالص ال game. من فترة فتحت 8 bit وبعدها طلع لي فرانك، فعلى سيرة فرانك نهجم game فيه. ندخل ال game، لازم نفوز سريع. هذا الحساب يعني صار لازم يصل لل10,000 كأس، وإلا أنا ما بكون اسمي هاشم. يعني هون صار عندي أبطال كتير بتسمح لي إنه أوصل أكتر من 10,000 كأس. وفي عنا لو قريبا شي أسبوع ممكن. بدي أقولكم إذا شفتوا هذا الفيديو رجعوا لفيديو شحن ال Brawl Pass وشوفوه، هدول مقاطع أسطورية لا تفوتوها. ندخل أول جول. يعني المقاطع الأسطورية ما بنصحكم إنكم تفوتوها، تروح عليكم. يلا ما عرفنا نزتها، صرنا أغبياء زيادة عن اللزوم. حلوة، جول وفوز. طبعا هون عنا star power 2 لجيسي ولا يعني ولا جيسي. وهون طلعنا gadget لنيتا، فخلونا نهجم game تاني بجايل، وبندخل game بهاي الحلقة بنوصل جايل لل50 كأس. ف let's go. طبعا بنصحكم تتابعوا محتوى ابو فلة، اذا ما بتعرفوه صار عنده 10 ملايين مشترك، محتوى كتير مضحك، يعني انسان مجنون فيكم تعتبروه، بس عن كتير بضحك. خلونا نهتم بال game. بعده عنه. حلوة حلوة، يلا خلصنا، خلصينا يا جاكي. طبعا وصلناه لل24 كأس. في هون عنا قلنا 3 جوائز، ما بعرف برأيي أمكس طبعا هون الأبطال عنا ال Max، برأيي أمكس كولت حاليا، ولو نتركه لبعدين ولا لا؟ لا خلونا نهجم game هون بجيس. طبعا بنختم الحلقة بهذا ال game الأخير، إن شاء الله تكون عجبتكم تفتيح الباكجات. صاير تفتيح الباكجات كتير عندي بالقناة لأنه يعني صايرة حساباتي كلها جمعت فيها باكجات، وعم أسوي حلقات تفتيح باكجات، لا تتسلوا شوي. يا عيني هون تفوقوا علينا يا عيني. خلونا ننطلق أنا ومدفعي لقد الأمر ما بيتحمل. يا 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 يا، سبقناهم لعيونكم يا شباب. ولهون وصلنا لنهاية الحلقة، إن شاء الله يا رب تكونوا استمتعتوا بالمقطع الأسطوري الثاني. مايك شيال الحقائب الفندق، إيش بعرفني، بقولكم حطوا like، اشتركوا بالقناة، وصلوا هذا المقطع 25 like، والسلام.